Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer des brioches feuilletées, un mélange de croissants et des brioches. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اشكي مديليس، نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر بريوش مورق، واحد المزيج ما بين الكرواسون وبين البريوش، نتمنى يعجبكم. وبالنسبة للمكونات غادي نحتاجو 500 غرام ديال الفرينه لا فارين، 3 ديال البيضات لي زو، 40 غرام ديال الزبده لو بور، 150 غرام ديال الحليب دافي لو لي، 80 غرام ديال السكر لو سكر، معلقه ديال الملح لو سيل، و7 غرام اولا معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه لا ليفور دو بولونجير. واحد الاناء وضعت الفرينه. Dans un bol, j'ai mis la farine, le sucre, السكر، الملح، le sel. خلطت هاد المكونات وخديت الخميره خلطت معها الحليب دافي. Dans un petit bol, j'ai mélangé la levure et le lait. ضفتهم للخليط الاول. J'ai rajouté la levure à la farine. ضفت البيض. J'ai rajouté les œufs. نضيف الحليب. Je rajoute le lait. وغادي نخلط هاد المكونات حتى نحصل على واحد العجين اللي هو متماسك. J'ai mélangé les ingrédients. ومن بعد ضفت ليهم الزبده. J'ai rajouté le beurre وخلطت مزيان الزبده مع العجين. Je mélange bien pour bien incorporer le beurre. كونت واحد الكره. J'ai formé une boule. وضعت العجين في بلاستيك غذائي وغادي نحطو في المجمد لمده 30 دقيقه. J'ai mis ma pâte dans un sac alimentaire. Je vais la mettre au congélateur pendant 30 minutes. في هذا الوقت هذا غادي ناخذ 200 غرام ديال الزبده وغادي نوضعها في ورق مطبخ اللي غادي نطوي على شكل مستطيل اولا مربع، وغادي ندلكها بالمدلك باش يكون القياس ديالها متساوي. J'ai pris 200 grammes de beurre. Je l'ai enveloppé dans un papier sulfurisé. Je vais l'aplatir avec un rouleau pour avoir l'épaisseur régulière. Je vais aussi le placer au frigo. نوضع الزبده ديالي حتى هي في الثلاجه على ما توجد ليا لاباط. بعد ما دازت 30 دقيقه ابخي لي 30 مينوت خديت العجين ديالي سرحتو شويه بيديا ومن بعد غادي نخدمو بالمدلك. Je vais aplatir ma pâte. On n'hésite pas d'utiliser la farine. إلا كانت العجين كتلصقه شويه نقدروا نستعملوا الفرينه. بعد ما سرحتها واحد شويه غادي نوضع فيها داك المربع او المستطيل ديال الزبده. Je vais mettre mon beurre sur la pâte. Je vais l'envelopper. غادي نغطي هذيك الزبده بالعجين. وغادي ندلكها بالمدلك. Je vais aplatir avec le rouleau. وتكون هذه هي الدلكه الاولى، لان هذه خصنا نورقوا العجين ديالنا 3 ديال المرات. Ça sera mon premier tour. Je rabats les deux côtés. نلوي العجينه ديالي على جوج، نديرها في ورق المطبخ ونحطها
الكونجيلاتور 10 ديال الدقائق. Je vais la mettre dans un papier sulfurisé. Je vais la placer au congélateur 10 minutes. بعد ما دازت 10 ديال الدقائق كما كتشوفوا معايا الجهه فاش طوينا كتكون على اليمين، وغادي نتلكها المره الثانيه. Je vais aplatir une deuxième fois ma pâte. Je rabats les deux côtés. غادي نطوي العجينه على جوج، نوضعها في ورق مطبخ ونحطها في الكونجيلاتور 10 ديال الدقائق. واحده اخرى. Je vais placer ma pâte une deuxième fois au congélateur. كما شفتوا معايا البلاصه فين كنطويها ديما تكون على اليمين، ونعاود نسرح العجين على طول. Je continue à aplatir ma pâte en forme rectangulaire. Je rabats les deux côtés. Ici mon troisième tour. نعاود نطويها نوضعها في ورق المطبخ وغادي نحطها في الثلاجة، يعني غير في التحت نص ساعة. Je vais remettre ma pâte au frigo cette fois-ci pendant 30 minutes. بعد ما دازت المدة غادي نعاود نسرح العجينة ديالي. Je vais aplatir ما بات. العجينه ديالي ما نديرهاش رقيقه بزاف وما نخليهاش غليظه. هنا درت السكر حبيبات. j'ai mis le sucre perle et ça reste facultatif. هاد المرحله هادي يعني اختياريه، وتقدروا توضعوا اي حاجه بغيتوها في الوسط ديال البوهيج ديالكم. دلكتهم شويه بالمدلك باش يثبتوا، ومن بعد قطعت العجين ديالي على جوج. j'ai coupé ma pâte en deux. après je fais 6 bandes dans chaque côté. بعد ما قطعتها على جوج غادي نقطع كل جهه على 6 ديال الشرائح. خديت هاد المولات ديال الالومنيوم دهنتهم بالزبده dans des moules en aluminium bien beurrés. غادي نطوي كل شريحه. je vais enrouler chaque bande et je vais la mettre dans le petit moule. الا ما توفروش عندكم هاد المولات ماشي مشكل، تقدروا تستعملوا المول ديال السيليكون اولا ديال الكب كيك. هاتي غادي نضع فيها شويه ديال لوز ايفيلي في القاع في الجوانب، قطعه اختياريه. j'ai mis au fond des moules les amandes effilées et ça reste facultatif. بعد ما كملت الشرائح اللي عندي ديال العجينه كما كتشوفوا معايا لي بريوش اللي كيكونوا عجينه، يعني كيكون واحد الفراغ ما بينهم وبين المول باش يلقاو البلاصه فين يخمروا. من بعد غطيتهم بالبلاستيك وغادي نخليهم يخمروا ساعه ونص، وضروري تعطوهم الوقت باش يخمروا باش نجح معكم الوصفه. je vais laisser reposer mes brioches 1h30. بعد ما دازت ساعه ونص غادي ندهنهم بالبيض اللي خلطته مع شويه ديال الحليب وشويه ديال السكر كلاصي. je vais badigeonner mes brioches avec les œufs mélangés avec un peu de lait et le sucre glace. من بعد زينتهم بالسكر
j'ai saupoudré le sucre perle. خنت الفران على 180 درجة وغادي نديرهم يطيبوا تقريبا 30 حتى ل 35 دقيقة. J'ai préchauffé mon four à 180 degrés et je vais les enfourner 30 à 35 minutes. كما كتشوفوا معايا من بعد ما خرجتهم من الفران غادي نخليهم يدفاو واحد شويه، عاد نوضعهم في واحد الشبكه. Je vais les laisser refroidir sur une grille. ومن بعد ما بردوا نقدموهم بالصحه والراحه. لي بغيوش ديالي وجدوا، كيجي المنظر ديالهم زوين بزاف والمذاق رائع، كيجي مورقين وهشاش ويصلحوا ان شاء الله الفطور ديال العيد. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous samedi inchallah à 15h pour une nouvelle recette. نتلاقاو ان شاء الله نهار السبت مع الجوج مع وصفه جديده. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.